لقيتي فين حق الملح السنه دي؟ انا اقصد اقول لقيتيها فين، لان السنه دي الرجاله عامله انبهارات. في ناس حطيتها في غساله الاطباق، في ناس حطيتها تحت كوبايه القهوه، في ناس حطيتها جوه الحله. لو انتي مصريه غالبا مش تبقي عارفه حق الملح. تعالي بقى عشان اوعيك. العاده دي في ناس بتقول انها مغربيه، وفي ناس بتقول انها تونسيه، وفي ناس بتقول انها جزائريه. فاكتبوا لي في الكومنتس هي اصلها فين بالظبط لو انتم متاكدين. بس انا بقيت اشوف انها بقت تطبق في تقريبا كل الدول العربيه دلوقتي ما عدا مصر. يعني هي الست المصريه ملهاش نفس هي كمان، وهي ان الزوج خلال اخر 10 ايام من رمضان او اول يوم العيد بيجيب لزوجته حق الملح، بيجيب لها هديه ذهب، يديها فلوس، لها ايفون. المهم ان الهديه دي حق الزوجه في تحضير الفطار لمده 30 يوم في رمضان، وانها قدرت انها تعمل الاكل من غير ما تدوقه وتظبط فيه الملح. هم سموه حق الملح. معرفش ليه العاده دي مش منتشره عندنا في مصر، ان مفيش احلى من الاكل المصري اللي بيتعمل طول شهر رمضان، من اول الرقاق والملوخيه والفتات والبط والحمام والعزايم اللي بتتعمل على اكمل وجه. بذمتكم مش الست المصريه كمان تستاهل حق الملح؟ تخيلوا كده لو جيلنا بدأ يطبق العادة دي من دلوقتي هيسميها ايه؟ اكتب لنا في الكومنتس لو جوزك هيفاجئك بهدية نفسك تبقى ايه؟ هي ان انا شايفة ان الهدية دي ليها معنى معنوي جامد قوي للست على تقدير على تعبها طول شهر رمضان. بغض النظر هي هتكون ايه، هي فكرة لذيذة جدا، وانا افضل كمان انها تكون اول يوم العيد. وعجباني فكرة قوي ان مع تقديم اول كوباية قهوة في العيد يتحط تحت الفنجان حق الملح. ابعتي الفيديو ده لجوزك وقولي له فين حق الملح.